Et ensuite, donc, deuxième structure répétitive, do while. Do while est aussi beaucoup très important, donc خصنا نردو مع البال. يعني ساهل بزاف، دونك ماشي شي حاجه صعيبه، تري فاستيل، دونك تري سامبل، ما عندناش مشكل فيه. دونك نعرفوا الستركتور ديالي، نشرحوا لكم باش تعرفوا كيفاش كيخدم، ونديروا اكزامبل ما تبقاوش تلقاو فيه مشكل. تري بيان. دو وايل ايكيفو، اتونسيون، هنا كاين باغ اكزومبل بعض ليتيديون دونك كيسحب لي بان دو وايل ايكيفو دون l'algorithme répéter jusqu'à. non, répéter jusqu'à يعني اعمل حتى. اوكي، يعني اعمل ريبيتي او لا ريبيتي يعني عاود. اوكي، كرر هذا العمل حتى توصل لواحد الكونديسيون فغي سي غيخرج من البوكل. هنا نو، دو ايكيفو دو وايل دو ايكيفو فير يعني اعمل، وايل ايكيفو دونك رد البال يلا درناها. دونك فير يعني اعمل الا كانت هاد الكونديسيون فغي، يعني اعمل غيعمل. دونك بروميير تيست يعني اول تيست غيديرو، ولكن اولا بروميير ترافاي دونك بروميير عمل غيديرو، مي فير يعني دخل عمل، ولكن فاش غيبغيو يخرج غيختبروا هذيك وايل غتختبروا. تخي دونك نشوفوا ستركتور ديالنا كيفاش كيتكتب. دونك سانتاكس اولا لي ستركتور ديالنا اون ايكري دون لا فورم سا اولا بالفورم سا. دونك دو كنفتح لي زاكولات ديالي، اوكي، كندير بلوك دانستركسيون بوان فيرغول وايل كونديسيون. تري بيان، يعني دو عمل لي لانستركسيون سا وايل لو كونديسيون كنختبر. يعني هاد الكونديسيون علاش درناها دونك ابخي دو بوركو، يعني كنقول ليها خدم، دونك خدم لي هادشي، مي ان فوا تبغي تخرج حاول تختبر لي اللي كان هاد الكونديسيون فغي، رجع عاود لي هداكشي، كانت فوق خرج بحال هاداك. تري بيان، دونك هادشي هو اللي كاين. دونك انا نعطيكم اكزومبل يعني باش تفهموا شويه. تري دونك تري فاسيل. دونك دو وايل بالنسبه يعني لينيسياليزاسيون دو كونتور يمكن لينا نديروها يعني بحال باغ اكزومبل ساره تقريبا بحال وايل. دونك يعني على حساب، ولكن هاد دو وايل كتكون واقيلا اولا احسن من وايل في بعض الحالات. تخيل دونك غنعطيو واحد الحاله في ليكزومبل باش تعرفوا كيفاش كتفيدنا بزاف دو وايل. تخيل دونك نعطيكم باغ اكزومبل ميم اكزومبل اللي عطيتكم قبيله. عندنا واحد الكافي، اوكي، لونطري ديالها هذا هو الباب ديال لونطري، اوكي، هذا هو الباب ديال السورتي. دونك السورتي غنديروه بالحمر، فوق واحد غيدير الاختبار. تخي هنا دو كتقول لك واخا انت بغيتي تدخل للكافي، وي بيان سور دخل ماشي مشكل، ولكن كتقول لك ان فوا دير صداع مره اخرى ما غتبقاش تعاود تدخل. فهمني اش كنقول لك، غادي تدخل ولكن ان فوا غدير صداع، اوكي، لي بيتيز خرج بحالك ما تبقاش تجي عندي. هذا هو المعنى. دخل دير اللي بغيتي، ولكن فاش تخرج ان فوا دير شي حاجه هنا ماشي هي هذيك، فاش تبغي تخرج ما تخرج، بغيت تدخل ما نخليكش ندخل. صافي هادشي اللي كيقول لك، يعني هادشي اللي كيقول لك هنا. كيقول لك دخل اعمل لي هادشي، ولكن فاش تبغي تخرج اختبر. دونك شوف لي وصل الكونديسيون باقا فغي، يعني الريزولتا اللي تخرج لك هنا واش فغي عاود دخل فوق خرج بحالك صايب. دونك هذا هو يعني سميتو سي فغي، يعني عاود دخل، اوكي، فوق خرج. خرج بحالك. دونك الا كانت فوق خرج. تري دونك تري فاسيل. دونك نعطيو اكزومبل. Par exemple, écrire un programme qui affiche la division euclidienne, ou la division, par exemple, entière, يعني le quotient ديالي, la division entière de du réel, ok, très bien. Donc, par exemple, l'utilisateur attaque par exemple A divise par B, يعني du réel, ok. Pour تعطي le résultat entier. Par exemple, x appartient à i. يعني فاش كيقول A divise
بي راه كنقصد بان غيعطيك الكوسيون ديالها، يعني فاش كندير لا ديفيزيون كلي ديال ا ديفيزي بار بي غتعطيني الكوسيون، غتعطينا لو ريست. هنا لو ريست ما تعطيش لك، غتعطيك غير الكوسيون، يعني غتعطيك واحد الفاليور اونتي. اوكي دونك رد البال ما بين باغ اكزومبل فاش كندير باغ اكزومبل 7 ديفيزي بار 2، دونك 2 فاش نضربها في 3 دونك غتعطيني 6 تبقى لو ريست 1. دونك فاش كنقول لك 7 ديف 2 اوكي غتعطيك 3، ما غتعطيكش 3 فيرغول شي حاجه، نو غتعطيك 3 كتعطيك اونتي. فاش كدير 7 موديلو 2 غتعطيك لو ريست اللي هو 1. رد البال ما بين في هاد الحاله حيت كاين اللي كيخلط ما بين هادي وهادي. هنا فاش كدير 7 كاينه واحد الحاله دونك فانا نوصلوا لها غنديرها لكم بيان سور تري بيان. دونك كتعطيك وي تعطيك هنا في الفيرغول، كتكون باغ اكزومبل الكوسيون ديالك كيكون بفيرغول يعني ريال، مي سا في هاد الحاله فاش كدير 7 ديف 2 كتعطيك اونتي. رد البال تري دونك تري فاسيل. دونك يعني انا نطلب من ليتيليزاتور افيشي لي او لي سيزي لي دو ريال باغ اكزومبل او لا دو زونتي. باغ اكزومبل ناخذ ا بي اونتي ونعطيهم واحد الاونتي اكس ابارتونو يعني اونتي هانت. دونك ابارتونو زد اوكي زيد يعني دونك تري فاسيل. هنا عندنا اتونسيون بالنسبه فاش كنقول ا ديف بي دونك خاص بي دي فيرون زيرو. تري دونك هذاك الشيء علاش غنستعمل دويل. دونك غادي نكتب لهم دويل. دونك دويل غادي باش تفهموني مزيان علاش غندير دويل. بحال اللي قلت كيدير واحد الاختبار اوكي غندير ليه اي سيزير باغ اكزومبل اونتي دوزيام اونتي باغ اكزومبل بي تري بي. هو ان فوا يافيشي لي زيرو غيعاود يكتب لي نفس الميزان، يعطيني اونتي نونيل، يعطيني اونتي نونيل، سيزي ان اونتي نونيل اكسيتيرا. ان فوا يعطيه نونيل هذيك الساعه غادي يخرج من البوك ديالو. تري بي دونك انكلود ستوديو ستوديو بوان اش. تري بيان ماي تري بيان parenthèse les accolades ديالي دي اوكي يعني تعطي دي بي تري بيان. دونك دابا اول حاجه خصني نديكلاري فاريابل. دونك غنستعمل 3 فاريابل ا بي اكس انت يعني يكونوا لو تيب اونتي ا بي اي اكس. باغ اكزومبل سي ا انفيريور ا بي دونك اكس غيكون يساوي 0. تري يعني باغ اكزومبل فاش كندير 2 ديف باغ اكزومبل 3 0 دونك هنا 0 غتبقى لو ريست 2 يعني 3 ولا 2 ديف 3 ايكال 0 مي 2 موديلو 3 ايكال كوا ايكال 2 لو ريست. تري بيان بيان دونك تري بيان. دونك دابا غادي خصني نقول يعطيني ا دونك سيزير يعني برانت اف سيزير ان اونتي كيف ما كان ما عنديش مشكل حيت هذا غادي يكون يعني في النيميراتور. بالنسبه للدينيميناتور هو اللي خصنا نعدل فيه المشكل. سيزير ان اونتي فلاش ان باغ اكزومبل تسد لي كوم ديالي اي بوان فيرغول دونك سكان اف اوكي لو تيب ديالنا اونتي بيان سور دونك دي بورسونتاج دي لادريس ديالي اي افيشي باغ اكزومبل اولا نستوكي في ا وهذيك. دونك دابا بي غنستعمل هاد دويل ستركتور ريبيتيف اولا لا بوكل دويل. دونك غنستعمل دو دونك لا كولاد دو تري بيان. دونك برانت اف سيزير ان اونتي نو نيل ليكم ديالي من تساومش فلاش ان ودي تري بيان سكان اف pourcentage دي فيرغول لادريس ونستوكي في بي بوان فيرغول. تري بيان دونك دابا نسد يعني
لاكولاد ديالي تخي فيرم لاكولاد. دابا غندير وايل الكونديسيون ديالي وايل، يعني شنو هو يعني هاد الشيء خصو يتعاود الا كانت عندنا واحد الكونديسيون فغي. دونك وايل حنا خاصنا شنو كتب لي نوني، ولكن هو باغ اكزومبل بقى كيفاشي ليا 0 0 0 حتى ساهله غنبقى افيشي لي نفس الميساج نفس الميساج نفس الميساج تي هو ايميل ويعطيني واحد الانتي نوني. تخي بيان دونك وايل ونكتب ليه بي ايكال 0 يعني سي بي ايكال 0 دونك وايل بي ايكال 0 دونك يبقى يعاود لي سميتو. هنا بغيت نشوف واش كاينه بوان فيرغول ولا لا، دونك نمشيو نتاكدو واش كاينه بوان فيرغول، وانا كنظن بانها خاصها تكون. دونك نتاكد نو وي كاينه بوان فيرغول كاينه. دونك هنا بوان فيرغول دونك واي كونديسيون بوان فيرغول تري بيان. Donc, très bien. Donc, prendre f saisir un entier non nul. Le pourcentage d, on stocke f b, si b égale à 0, donc répétez mes phrases. Donc, mes phrases, il y a saisir un entier non nul, saisir un entier non nul. C'est jusqu'à تاني واحد l'entier non nul. Donc, l'extérieur خرج من البوك ديالي، ومن بعد غندير يعني لا ديفيزيو ديالي او لا ديف a ديف b. Donc, غندير x reçoit a div b. صي دونك يعني و سي صافي. دونك غادي نسيي نافيشي. دونك بقات اف باغ اكزومبل بورسونتاج دي اكس سي. دونك روتور بحال اللي قلتي رجع ولا بحال هادشي اوكي غير يعني عاود. دونك صايب فاش كنقول روتور يعني راه صافي ساليت وكندير نسد لي زاكولات ديالي يعني تري صايب. دونك يعني هذا هو يعني البروغرام ديالي تري فاسيل بيان.